بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هنتكلم النهارده على الرايتنج. اتكلمنا في جزئين قبل كده على الليسننج وعلى الريدنج، ازاي نتعامل معاهم في الايلتس او في الايلتس. تمام. النهارده ان شاء الله هنتكلم على الرايتنج اللي هو يعتبر يعني مش من اصعب الاجزاء، يعني جزء تقيل محتاج مجهود قبل ما تدخل الامتحان باذن الله. طيب، اول نقطة هنتكلم فيها هو شكل الامتحان. شكل الامتحان لو حضرتك داخل بيبر او حضرتك داخل اكاديمي. لو داخل بيبر هتستلم طبعا هيكون في ورقة زي كده او كراسة، يعني كراسة الاسئلة. تمام. بيكون ده الشكل يا جماعة الجنرال. يبقى ده الجنرال. خلاص، الجنرال بيكون عندي في 2 تاسك مهمتين مطلوب منك تعملهم في 60 دقيقة. خلاص، في اول 20 دقيقة مطلوب من حضرتك تكتب لتر، لتر لصديق، لتر للمدير، لتر لحد رايح تزوره، او حد جاي يزورك، ايا كان يعني. تمام. طيب، اللتر ده ده الجنرال. مطلوب مني اعرف ايه اللي انا المفروض اكتبه في اللتر. تمام. المفروض اكتبه على حسب نوعية اللتر بتاعي. في لتر فورمال ده مع المدير بتاعك، او انفورمال. الانفورمال ده بيكون مع صاحبك او قريبك، يعني حد عارفه معرفة شخصية، وبالاخص مع الصديق. تمام. بنكون عارفين الصيغة من مذاكرتك للآيلتس، من الكتب، من المصادر. تمام. بتكتب الصيغة بتاعة اللتر. طبعا بالتدريب بتعرف الصيغة المناسبة لكل لتر. خلاص. انا بتكلم دلوقتي على شكل الامتحان. الحل بالظبط بقى ممكن ان شاء الله يبقى في فيديو منفصل، بس ده علشان لو حد لسه بادئ ولسه عايز يعرف يعني ايه ايلتس وشكل الامتحان ازاي. طيب، ده 20 دقيقة. طيب 20 دقيقة دي مش معناه انك تاخد 20 دقيقة في الامتحان، لا خالص. انت المفروض في التدريب وكلام من ده تخلصه في حوالي 11 دقيقة عشان تفضل تاسك 2 اللي هي اتقل. تمام. يبقى كده اتكلمنا على تاسك 1. ده بالمناسبة بيقولك هنا begin your letter as follows. ابدأ اللتر كما يأتي. dear sir or madam. دي يا جماعة لو جابها لك تكتبها زي ما مكتوبة بالظبط، لا تغير، لا تزود حرف ولا تنقص حرف. تمام. ما جابلكش يبقى هو عايز يا سيمي فورمال يا انفورمال على حسب نوعية اللتر. خلاص. طيب، في تاني تاسك بقى، تاسك 2. تاسك 2 دي يا جماعة اللي هي بتكتب زي اسي او مقالة. ماشي. المقالة دي لازم بتعدي 250 كلمة. خلاص. طيب، المقالة دي بتكون عن الموضوع مثلا ممكن يكون عن البيئة، عن التعليم، عن الصحة. دي اكتر مواضيع يا جماعة. يعني مثلا مش دايما بيجي عن السياسة، متخافوش. ما تشغلوش كل دماغكم وانتوا بتذاكروا انكم تعبوا دماغكم بكلمات وجمل عن الحاجات المعقربة، الحاجات الصعبة. لا، ركزوا في الحاجات الأساسية اللي دايما بتيجي. تمام. طيب، هنا الموضوع بيتكلم عن مرحلة التينيج years، مرحلة الطفولة أو مرحلة المراهقة. كانت أسهل، أحسن وأسعد، وناس تانية بتفكر كذا. in spite of greater responsibilities in مرحلة الادلت بتبقى أحسن بالرغم من المسؤوليات. discuss both views and give your own opinion. طيب، هنا السؤال بينقسم لقسمين. discuss both views and give your own opinion. لازم تناقش الفكرتين. معنى كده انك هتكتب لي 2 باراجراف. خلاص. ده وهتديني رأيك. ونخلي بالنا يا جماعة ان هنا لازم
تعدي 250 كلمة. هو بيقولك 250 بس الافضل تكتب 300 مثلا او اكتر، بس ما توصلش ل400 و500، عشان كل ما كترت كلمات وجمل وكلام من ده كل ما فيه جرامر، كل ما فيه ميستيكس، فنخلي بالنا ما نزودش قوي. ماشي. طيب هنا شكل يعني مبسط كده لشكل الإجابة بتاعتك في الرايتنج. أول حاجة احنا نقسمها 5 أجزاء أو 4 أجزاء. الجزء الأول بيبقى introduction، بتكتب فيها thesis والopinion. الثيسز اللي هو بتعمل بارافريز للكلام، اللي هو بتصيغ الكلام بكلمات تانية. يعني مثلا some people all some biologists مثلا، على حسب الموضوع بتاعي، لو كان عن الساينس، لو كان عن مثلا بيناقش الفاكسين، بيناقش اي حاجة من دي. خلاص. ولازم مهم جدا يا جماعة اكتب الأوبينيون. طلب مني أوبينيون، اكتب الأوبينيون، لازم مهم جدا لان عليه درجات. خلاص. البودي 1 وبودي 2 وبودي 3، نركز يا جماعة دولا. يعني بصوا بيسموها لحم المقال. دي اهم حاجة في المقال بتاعك، ان هم يكونوا بيناقشوا الفكرة كويس، بتدي example، يعني بتوضح الفكرة بشكل كويس ومختصر في البودي بتاعك. بودي 1، بودي 2، بودي 3. بودي 1 هنا مثلا قالك discuss both views and give your own opinion. طيب discuss both views، اناقش الفكرة الاولانية في البودي الاولاني في الباراجراف الاولاني، الفكرة التانية في الباراجراف التاني، الفكرة او الاوبينيون بتاعي ممكن اعمل له باراجراف كمان يا جماعة، وده بيزود الدرجات بتاعتنا. تمام. ناس كتير وانستراكتورز كتير بيقولوا ان اكتب بادي 1 وبادي 2 كفاية، بس لما تتعمق اكتر في مذاكرة الايلتس هتلاقي ان في ناس بتعمل بادي صغير جدا، ممكن يكون جملتين بس تكتب فيه الاوبينيون بتاعك. الكونكلوجن هو اختصار لكل ده يا جماعة، وبرجع اعيد الاوبينيون بتاعي برضو في الكونكلوجن. تمام. انا مش هطول في ده علشان هو ليه حاجات كتير جدا، ازاي نحل وازاي نكتب الاسي. خلاص. طيب النقطة اللي بعد كده اللي عايزة اقولها ان ازاي نحل الامتحان ونبدأ بايه. لما نبدأ بالترتيب. يا ريت نخلص تاسك 1 الاول عشان نخلص منها ونشيلها من دماغنا. احنا قلنا شكل الامتحان ده الجنرال. الاكاديميك يا جماعة اهو، الاكاديميك بيجي تاسك 1. تمام. دي تاسك 1 بتكون مش اصعب، هي مش اصعب ولا حاجة على فكرة، بس بيكون رسمة، ماشي، دايجرام، وانت بتحوله الكلام بس، مش اكتر من كده. خلاص. هنا مثلا الدايجرام ده البار جراف، او بيجي لك لاين، على حسب طبعا انت بتذاكر انواع الجرافس بالظبط وبتعود عليها. تمام. ده شكل تاسك 1 في الاكاديميك. تاسك 2 هياها تاسك 2 في الجنرال. تمام. بس يا جماعة نراعي في التاسك 2 في الاكاديميك بيكون معظم الكلام عن الاديوكيشن والهيلث والحاجات اللي تخص الموضوعين دول اكتر حاجة. تمام. الايكونومي ممكن البوليتكس او الاقتصاد او الايكونومي ممكن اكتر في الجنرال. طبعا الكلام ده مش بينطبق دايما، بس معظم على حسب ما امتحنت يعني. خلاص. طيب لازم نراعي المدة لكل جزء. وانت في البيت بتحل طبعا انت هتحل في الامتحان بالقلم الرصاص باي ذا واي. في البيت وانت بتحل لازم تراعي التايم بتاعك، الوقت، تعاير الساعة بتاعتك، وتخلص، تحاول تخلص وتنجز في 50 دقيقة، لان في الامتحان هتكون محتاج وقت تفكر. فالوقت الباقي ده خليه للايديا بتاعتك انك تكتبها، وتكتبها على ورقة الاسئلة مثلا كروكي كده قبل ما تحل. حاول تفكر قبل ما تحل. تمام. بعد كده اهوت يا جماعة، طبعا الرايتنج بيكون نو idioms، مفيش idioms يا جماعة في الرايتنج. الرايتنج بيكون فورمال، اسلوبك فورمال رسمي. تمام. طيب ملحوظة كده، ان انا في الرايتنج اخد كورس ولا لأ؟
او اخد كورس ايلتس عموما ولا لا، والله على حسب الدرجه اللي حضرتك عايزها. لو حضرتك عايز 6.5، 6.5 اوفرول، 6.5، فانا بقولك انت مش محتاج اطلاقا تاخد كورس خالص خالص خالص. انت ممكن 6.5 تذاكر 3 شهور او شهرين على حسب وقتك. تراجع الجرامر although و if و even though و when القواعد الأساسية، وتدخل الامتحان والله هتجيبه 6.5 من غير أي كورسات. تمام. وقلنا التايم. بالنسبة للماتيريال يا جماعة، طبعا الماتيريال دي راحة نفسية طبعا. تمام. فهتدخلوا على جروب اسمه ايلتس سبورت. ده جروب عليه ناس بتشير محاضرات مجاني، عليه ماتيريال. بس ملحوظة بالنسبة للماتيريال، مش اي ماتيريال تلاقوها تروحوا تطبعوا، لان هتطبعوا ورق كتير جدا وهتقعوا في الغلطة اللي انا وقعت فيها، ان انا كل ما الاقي ماتيريال اروح اطبعها، وده بيزود لود عليك. انت تجمع ماتيريال وتنقي منها ماتيريال لكل حاجة. والله لو ركزتوا في حاجة واحدة بس لكل سيكشن من الاربع فروع بتوع الايلتس، وهتجيبوا الدرجة اللي انتوا عايزينها وزيادة كمان. بس ما بلاش تشتتوا نفسكم. لقيت ماتيريال صعبة ما تذاكرش منها، ما تذاكرش منها، ما تحاولش. زي برضو كان في حاجة اسمها بند 9 كده، كانت مش فاكرة اسم الكتاب بالظبط، بس كانت صعبة جدا. تمام. فانتوا حاولوا تذاكروا من ماتيريال تكون سهلة وسلسة، وان شاء الله ان شاء الله باذن الله تجيبوا السكور اللي انتوا عايزينه. يا رب تكونوا استفدتوا باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.